لو أنفقت ما في الدنيا ذهبا وفضة ما ألفت بين قلوبهم ولو آخيت بينهم، لأن القلوب لا تلتقي إلا على دين الله. ملخص كتاب في رحاب الأخوة، تأليف عائض بن عبد الله القرني، بصوت أسعد خليفة. أمة المسلمين أمة واحدة يجمعها دين واحد في مشارق الأرض ومغاربها، عبارة دائما ما نتغنى بها، ولكن واقع الحال يعكس عكس هذا الكلام تماما. فحتى إن كان المسلمون يتبعون دين الإسلام جميعا ويؤمنون به، إلا أنه لا يخفى على أحد التفرق الذي أصاب عناصر الأمة الإسلامية، في حين أن الله قد أمر المسلمين بالتعاون والتكافل لأجل أن نكون وحدة واحدة مترابطة. ولكن لماذا أمرنا الله بالوحدة؟ وما أسباب هذه الفرقة؟ وما الشواهد التي يجب أن نقتدي بها حتى نعود أمة واحدة وتكون رابطة الأخوة هي الرابطة السائدة بين أفراد أمتنا؟ الفصل الأول: كرم الله الإنسان بالإسلام وأمره بالتزام الجماعة. أكرمنا الله بخلقنا كبشر، وفضلنا على سائر المخلوقات، وأكرمنا أيضا بنعمة الإسلام، وأمرنا كمسلمين بالاتحاد والتعاون بقوله تعالى: إنما المؤمنون إخوة. لذا أرسل الله رسوله الكريم محمدا صلى الله عليه وسلم بعقيدة التوحيد ليهدي الناس ويجمعهم على عبادة إله واحد، ويحميهم من التفرق، ويبين لهم أن الله عز وجل مع الجماعة ومعنا طالما كنا أمة واحدة. إذ كان أول ما فعله رسول الله صلى الله عليه وسلم حين جاء إلى المدينة المنورة أن آخى بين المهاجرين والأنصار، أي جعل بينهم مودة وألفة. ولطالما أكد صلى الله عليه وسلم على مفهوم الأخوة والوحدة في عدد من المواقف التي حصلت بين الأوس والخزرج في سيرته الشريفة، فضلا عما جاء من الأحاديث النبوية الصحيحة التي تؤكد مفهوم وحدة صف المسلمين ونشر السلام بينهم. إذ قال صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. رواه مسلم. لقد كانت هذه مهمة الرسول صلى الله عليه وسلم. أما الآن فمهمتنا نحن أن نعتصم بحبل الله جميعا، لكن وبما أن الطريق للخير ووحدة الصف واضح جدا، فلما وصلنا إلى ما نحن عليه من تفرق؟ تتلخص أسباب الفرقة في البغضاء والحسد وحب الدنيا والعصبية القبلية، وفي المقابل فإن نشر الألفة والمحبة والإخاء يخلصنا من الفرقة عن طريق إفشاء السلام والتبسم في وجه الناس والدعاء لهم في ظهر الغيب وتبادل الزيارات وصلة الأرحام والعفو وغيرها مما لا حصر له من الأخلاق والممارسات الكريمة التي ستقوم بنزع البغضاء والكراهية من بين الناس. فببساطة لمنع الكراهية علينا نشر الحب. إذن لنتعرف على عقيدة الحب. الفصل الثاني: من الحب يتولد الإخاء، وحب الله تعالى أعلى درجات العبودية. يتوارد إلى أسماعنا أن المحب لمن يحب مطيع، فالله عز وجل أمرنا بحبه وحب رسوله حتى تصح عقيدتنا، كما أن الرسول صلى الله عليه وسلم جعل من الحب ذاته عقيدة. فنحن المسلمون نحب لله ونكره لله ونعطي لله وما إلى ذلك، كما أوضح لنا أن الحب نوعان: جبلي أي فطري، وكسبي أي يمكن اكتسابه. أما الأول فهو فطري لا يحاسب الله عليه كحب الرجل للطعام أو لأولاده، لكن الآخر يحاسب الله عليه في حال اكتسبه الإنسان وصرفه في غير ما يرضي الله. ولم نترك سدى، فقد ذكر في القرآن عدد من الأشياء التي يحبها الإنسان كالنساء والأبناء والذهب
والفضة والخيل والأنعام والحرث. وبعد تبيان الحب وأموره تجد من الناس من يدعي أنه يحب الله تعالى، ولكن الله عز وجل يعلم ما في القلوب، ويعلم أن أهل الحب هم أنفسهم أهل الإيمان الذين يحققون أعلى درجات العبودية، وهي حب الله عز وجل. ورد في سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم قصص كثيرة تروي حب الصحابة لله عز وجل، كقصة عبد الله بن عمرو الأنصاري الذي سقط شهيدا في غزوة أحد، فكلمه الله تعالى بأن يطلب ما يريد، فيطلب العودة إلى الدنيا لنيل الشهادة مرة أخرى في سبيل الله من شدة حبه لله. لقد كان شهيدا، والشهداء أحياء عند الله، وكذلك كان جعفر بن أبي طالب محبا لله تاركا الدنيا خلفه، ومات شهيدا حاملا راية المسلمين حتى تقطعت يداه، فأبدله الله جناحين بالجنة، فعرف بجعفر الطيار، وغيرها القصص الكثير. إن من علامات حب الله تعالى أن يبيع الإنسان نفسه لله تعالى، ويعطي كل شيء من أجل مرضاته، ويتجنب ما يغضبه من المعاصي، ويعظم شعائره، ولا يظلم أخيه المسلم ولا يخذله، وأن يقوم على تقويم نفسه قبل تقويم الناس، وهكذا يرتقي الإنسان. فالرقي يبدأ بالتحلي بقيم أخلاقية راقية. فما هي هذه القيم العليا؟ اقتباس: محبة الله عز وجل ومحبة رسوله صلى الله عليه وسلم أعلى المطالب وأعظم المقاصد وأعظم درجات العبودية. الفصل الثالث: التحلي بالقيم العليا يجعل من الأمة الإسلامية أمة راقية قيميا. إن كان الهدف الأساسي للأمة الإسلامية هو وحدة الصف، فهذا يفرض علينا أن نعتني بأنفسنا كأفراد، وأيضا أن تشمل هذه العناية الأفراد المسلمين المحيطين بنا، إذ إنهم لا يمثلون جزءا عاديا من هذه الأمة، بل إنهم إخواننا، وحيث إن الولاء يجب أن يكون لله ورسوله صلى الله عليه وسلم، فعلى كل مسلم أن يدعو إلى كتاب الله وسنة رسوله، وأن لا يهدر حقوق إخوانه المسلمين، ويكون العدل والأمانة شعارا له، ويتذكر دائما حق أخيه في المحبة والرحمة والنصيحة والنصرة، وأن يحب لأخيه ما يحب لنفسه، عملا بتعاليم قدوتنا صلى الله عليه وسلم، والتي لا تشمل فقط هذا بل تتعداها إلى إفشاء السلام ومنع الأذى عن المسلم، وإجابة الدعوة، وعيادة المريض، وتشميت العاطس بقول يرحمك الله، وصولا إلى آداب المسجد وغيرها الكثير من السلوكيات الأخلاقية التي تمهد الطريق لتقوية روابط أخوة المسلمين ببعضهم. وهناك مجموعة من القيم العليا التي يحث صلى الله عليه وسلم عليها، والتي من شأنها أن ترفع مستوى المجتمع الإسلامي إلى مستوى راق جدا، مثل كظم الغيظ أي كتمه، والذي يكون على 3 مستويات، أعلاها أن يكظم المسلم غيظه، بل ويزيد بأن يحسن للشخص الذي أساء إليه من أجل مرضاة الله عز وجل، ونزع الغل والبغضاء، وبذل الأعراض والأموال في سبيل الله، وإنهاء الخصام، والسعي في الإصلاح، ومحاسبة النفس، وغيرها من القيم الإسلامية العالية التي ترتقي بالمسلمين. ربما لا تكاد تجد شريرا خالصا لا يمتلك بذرة خير إلا أن يكون كافرا بالله عز وجل، أو متعديا حدود الله، تاركا للإسلام وقيمه الأخلاقية العالية. والآن فلننتقل إلى أبرز المواقف الصعبة التي واجهها صلى الله عليه وسلم في سبيل الحفاظ على وحدة المسلمين. الفصل الرابع: الرسول صلى الله عليه وسلم يرسم لنا طريقا في الاتحاد والأخلاق الكريمة كقدوة لنا. مر في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم عدة مواقف يختبئ في طياتها الفرقة والتشتت، ولكنه صلى الله عليه وسلم أدرك هذا ومنع أي مجال لدخول الشيطان بين صفوف المسلمين.
أشهرها قصة استعداد المهاجرين والأنصار للاقتتال فيما بينهم، فخرج صلى الله عليه وسلم عليهم وقال لهم: ما بال دعوى الجاهلية؟ اتركوها فإنها منتنة. رواه مسلم. كما ورد عنه صلى الله عليه وسلم أنه رفض قتل المتسبب بالفتنة بينهم خشية أن يشاع بين الناس أن محمدا يقتل أصحابه. وقد كان صلى الله عليه وسلم أحرص ما يكون على تأكيد محبة المسلمين المؤمنين لبعضهم ومحبتهم الخالصة لله ورسوله، ولا تكون هذه المحبة خالصة إلا بطاعته واجتناب نواهيه، وأن يصفح ويعفو عن أخيه المؤمن. أما محبة النبي صلى الله عليه وسلم فلها أسباب كثيرة، أهمها تذكر فضل الله علينا حين أرسل لنا رسولا لهدايتنا، وأن عبادة الله لا تتم إلا بمحبة من أرسله إلينا رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم. بين لنا الرسول صلى الله عليه وسلم أن الحياء من أعظم الأخلاق، وهو شعبة من شعب الإيمان، مقسوم إلى قسمين: الأول ممدوح والثاني مذموم. فأما الممدوح فهو الذي يحملك على خير الأقوال والأفعال، وأما المذموم فهو عكس ذلك. ولا يكون الحياء بالسكوت عن المنكر، بل إن نبينا صلى الله عليه وسلم كان ينهى عن المنكر ولا يشهر بمن أخطأ، بل ينهى بشكل عام عن تصرف سيء، والمذنب يعرف نفسه ويتوب إلى الله تعالى. وكما أن الحياء له قسمين كذلك: الضحك والبكاء. هناك ما هو ممدوح فيهما كالبكاء من خشية الله، وهناك ما هو مذموم كضحك التوعد والتهديد. وبالنهاية فإن خير الأمور أوسطها، فما هي أوصاف أمة الإسلام الوسط؟ اقتباس: أما الرسول صلى الله عليه وسلم فقد كان يبتسم كثيرا، ولكنه لا يضحك إلا نادرا في حياته، والبسمة منه ليست عبثا، لأنه شرى بها قلوب الناس وقلوب القبائل وقلوب الشعوب صلى الله عليه وسلم. الفصل الخامس: تمتلك أمة الإسلام الموحدة الأفضلية بأمرها بالمعروف ونهيها عن المنكر. كان صلى الله عليه وسلم لا يضحك بإسراف ولا يحزن كثيرا أو يكتئب، بل إنه كان وسطا في كل شيء، وهو صلى الله عليه وسلم قدوتنا في جميع الأخلاق والآداب التي ذكرناها، في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، في التبسم والحب، وفي الرفق واللين، وبالعودة إلى حال الأمة الإسلامية الموحدة. فالاختلاف والخلاف لا بد منه، إذ إن التعدد في صفات أفرادها وأفكارهم وألوانهم خلق خلافات سببها البغي والعدوان، أو الحسد والكبر، أو التعصب للآخرين والمناهج، كما قد يكون السبب في ذلك ضيق الأفق وفقد لغة الحوار مع الآخرين، بالإضافة إلى عدة أسباب جانبية كغلبة العاطفة على العقل وحب الخلاف نفسه. ولكن جميع هذه الأسباب تعالج إن التزمنا بآداب الخلاف للوصول إلى الحل. فما هي؟ تشمل آداب الخلاف ضرورة الحوار قبل إصدار الأحكام، واعتماد الدليل والحجة، وعدم التهويل والاكتفاء بالكلام وحده، والتحلي بالهدوء في الرد والتواضع فيه. لذا لا تفرض رأيك على أحدهم، بل قل: أنا برأيي كذا وكذا. ولا بأس من التحاكم إلى أصحاب الأهلية في الحكم لإنهاء أي خلاف قائم يستصعب حله، ولتكن غايتك في الحل الإنصاف والعدل. اجعل من رسولنا الكريم قدوة لك في تعاملات حياتك. كان صلى الله عليه وسلم يأمر الناس بالمعروف وينهاهم عن المنكر عن طريق دعوتهم إلى العقيدة بالرفق واللين واللطف، من دون وضع الناس موضع الحرج. وأمرنا بذلك صلى الله عليه وسلم، ولكن بعد أن نتعلم الأسس الصحيحة، وهي العلم بالمعروف حتى نأمر به، والعلم بالمنكر حتى ننهى عنه. ومع العلم نضيف عليه أسلوب الرفق في كل شيء، لأن الله عز وجل يحب الرفق في كل أمر. فعلى سبيل المثال الرفق في الأقوال والأفعال هو أسهلها،
وبتطبيق كل ما أمرنا به صلى الله عليه وسلم من وحدة الصف، مضيفين إليها ميزة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر التي تميزنا بها عن باقي الأمم كأمة مسلمة. بهذا نستحق أن نكون الأمة التي كرمها الله في كتابه الكريم بقوله: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العظيم. فقرة بارزة من الكتاب. نحن نرى اليوم أن من يصطلح صلحا على غير الدين وعلى غير لا إله إلا الله يجعل الله صلحهم دمارا وخرابا، ويجعل اجتماعهم فتنة، ويجعل عزتهم ذلة، ويجعل غناهم فقرا، لأنهم اجتمعوا على غير طاعة الله. أما الإسلام فقد ألف بينهم، فقبائل العرب كانت أكثر من 30 قبيلة، فلما آخى صلى الله عليه وسلم بينهم أصبحوا أمة واحدة، يقاتلون في صف واحد ويصلون في صف واحد. الخاتمة. كرم الله عز وجل الإنسان بأن فضله على سائر المخلوقات، وكرم سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بأن كان سيد الخلق، وكرمنا بالإسلام وبرسالته صلى الله عليه وسلم، كما كنا خير أمة أخرجت للناس، لكنه عز وجل وإن أنعم علينا بنعمة الإسلام فقد أمرنا أيضا بالوحدة وعدم الفرقة، ووعدنا بالنصر والعزة والتمكين إن كنا نتمتع بوحدة الصف. وعندما أرسل إلينا رسوله الكريم أمرنا بالاقتداء به وبأفعاله وبأخلاقه، ووضع لنا منهجا واحدا وقدوة واحدة نسير على خطاها، فلا الدم ولا اللغة ولا العرق أو اللون قد يفرقنا، فرسالة الإسلام وعقيدته هي ما تجمعنا مهما كثرت اختلافاتنا. تلك العقيدة التي تدعونا أيضا إلى محبة الله ورسوله، والعديد من الأخلاق والآداب التي من شأنها تقوية صفوف هذه الأمة وتوحيدها.